دراسية اليوم هي الأسئلة السهلة، الأسئلة السهلة، بس المدرسين. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. جاهز البيت؟ لا. شاي المكتب. وانت ايش دخلك؟ ليش ايش دخلني؟ انا شاب اريد اشتري تليفون، يعني فيها شيء؟ حبيبي، هو تليفونك يعني اللي هذا التليفون؟ الا هذا التليفون انت كابه بالشارع، واحنا عندنا كاب تليفونه بالشارع هيك، يعني في افضل البيع. انت ليش حشري؟ مو حشر، يعني تليفون اريد اشتري. اشتراه هذا؟ اشتراه هذا؟ لا حبيبي، هذا التليفون. لا، ليش؟ لا لا حبيبي. انت حشري، انت واحد حشري، ليش دخلت الصاحبي؟ صاحبي يمي. تليفونك نزل. وانت شنو؟ وانت شنو؟ تعال، وانت شنو؟ لا، لا. ايه، وانت شنو هسه؟ حبيبي، التليفون. دخلت بالموضوع شنو؟ ايش حكى؟ انت شنو؟ لا لا. حبيبي، يا ابن صديقي. انت لا تعرفنا. ايه. لا. لا، انت منين؟ بس تليفون انت مين؟ منين؟ ليش حشري؟ ايدك. انت منين؟ لا حبيبي، ما ابيع. تليفونك اريد اشتريه. حبيبي، شنو تشتري؟ التليفون مالي، شنو تشتري؟ هواي تليفونات، روح للسوق واشتري. يا اخي، التليفون عجبني وانت كابه عارضه، يعني ما دخل. روح يلا روح. حبيبي، انت تفتهمني لو لا؟ التليفون بيع لي اياه. حبيبي، ما ابيع. انت لا تتدخل. قلت لك يا ما أخي، ما ابيع. أبيع. لا لا، انت لا صديقي. تتدخل. صديقي. لا لا، مو صديقك. إيه، صديقي. انا هم حبيبي، التليفون منين ما ابيع. صديقك؟ أنا أصير صديقك. منين صديقي؟ عن طريق الصدفه. ماكو ماكو ما صدفة. صادق. يا اخي، التليفون بيع تريد تبيع، انا اشتري. ما ابيع، قلت لك التليفون ما ايش ابيع. شايل انت؟ ايش شايل؟ قصدك ايش شايل؟ شايل فلوس تشتري. ايش شايل؟ تعال، ايش شايل؟ بس قل لي حاجي. اترجاك. التليفون فقط لي حسين، التليفون لا فلوس. عمي، والله ما ابيع. ايش تسمع؟ عم تروح. والله. عم كافي نشرك، روح. والله. يلا، قلنا لك روح. انا اوصل. يلا روح. التليفون لازم اشتري. عم يلا هسه الجهاز حبيبي، مالك. التليفون هسه تبيعه لو لا لا؟ حبيبي، والله ما ابيع. التليفون. محمد دارو. روح روح، تعال جيب الجهاز، تعال جيب الجهاز. شنو؟ إيه، شنو؟ يلا تاخذ الجهاز. يلا عمد.